السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده زي ما انتم شايفين معانا المثلث اللي شكله غريب ده. خلينا نشوف هنعمل بيه النهارده ان شاء الله. يا جماعة خلينا نشوف ازاي هنعمل الصنبة اللي شفناها مع حضراتكم. معانا قطعة كرتون يعني حوالي 35 سم في 35 سم. نبدأ باستخدام المسطرة بتاعتنا. نثبت المسطرة كده تمام في القاعدة بتاعت قطعة الكرتون، وهنعمل خط 30 سم زي ما حضراتكم شايفين. تمام، الخط ده 30 سم من هنا لهنا. بعد ما عملنا الخط 30 سم يا جماعه هنجيب قطعه كرتون زي ما انتم شايفينها. تمام، هنقيس فيها نفس الحكايه بالمسطره 30 سم. هاخد علام عند بدايه 30 سم وعلام عند نهايه 30 سم، وهعمل نقطتين في العلام بتاعي. يعني هعمل برجل بدائي طوله 30 سم، لكن لو تشتغل بالبرجل العادي هتجيب البرجل بتاعك وهتفتح فتحه مقدارها 30 سم وتشتغل بيها، مفيش عندك اي مشاكل. هنبدا يا جماعه بعد ما عملنا البرجل البدايه بتاعنا هنجيب قلمين، قلم رصاص مثلا قلم حبر او ايا يكن يعني. تمام، وهبدا باستخدام واحد من الاقلام بتاعتي عند النقطه بدايه نقطه 30 سم بالظبط. تمام كده، واثبت البرجل بتاعي زي ما انتم شايفين، وهبدا اثبت القلم الرصاص الناحيه الثانيه واخد علامه زي ما انتم شايفين. تمام، هنقول الناحيه الثانيه نفس الحكايه على بدايه 30 سم من الناحيه الثانيه، وابدا اعمل علامه تاني زي ما انتم شايفين. طبعا النقطه اللي اتقاطع فيها العلامين اللي هي النقطه دي هنزهها النقطه اهي. تمام كده، هوصلها بالقاعده اللي انا عملتها في البدايه. طبعا لاحظ الاضلاع بتاعتي كلها اصبحت 30 سم، اصبح عندي مثلث متساوي الاضلاع، كل الاضلاع بتاعته 30 سم. هو ده اللي احنا هنشتغل بيه. تمام كده، ده 30 سم، ده 30 سم. يا جماعه بعد ما رسمنا المثلث المتساوي الاضلاع بتاعنا، الخطوه اللي جايه هاي كده من بدايه الاضلاع بتاعتي، وهقيس 2 سم واخد علامه. الضلع الثاني 2 سم واخد علامه. كل رؤوس المثلث هعمل فيها الخطوه دي زي ما انتم شايفين انا قايسهم. بعد كده يا جماعه هبدا باستخدام شكل دائري يكون صغير، ده غطا علبه سبراي لان احنا هنشتغل بيه بعد كده يعني. فانا هثبت الغطا كده على 2 سم من الناحيه دي والناحيه دي زي ما انتم شايفين. الغطا اهو هثبته بالطريقه دي كده، وابدا اوصل النقطتين عشان احصل على الدائره الصغيره اللي حضراتكم شايفينها. بعد كده يا جماعه باستخدام مقص او باستخدام كتر هبدا افرغ المثلث بتاعي. يا جماعه هنبدا نشتغل باستخدام المثلث اللي حصلنا عليه زي ما انتم شايفين. هنبدا نثبت المثلث بالطريقه دي في بدايه الجدار. تمام كده، نخليه متوازي مع الجدار الناحيه دي ومن الناحيه دي. ونبدا باستخدام قلم الماركر البيرمننت ماركر. هبدا اخطط من كل ناحيه، اخطط الدوران معايا. هقلب المثلث بتاعي بالشكل ده زي ما انتم شايفين. تمام كده، ابدا اخطط من كل ناحيه برضو. التالت نفس الحكايه، واحد معدول وواحد مقلوب. الصف التاني يا جماعه نفس الحكايه، ابدا اثبت مثلث بالشكل ده. تمام، يعني ده مثلا بدانا كده، التاني عكس. تمام كده، ابدا اثبت المثلث بتاعي بالشكل ده، ابدا اعمل خطوط من كل ناحيه. طبعا يا جماعه بعد ما عملنا اللون الاسود زي ما شفت حضراتكم، هبدا الون الشكل اللي طلع معانا هنا باللون الاسود باستخدام فرشه صغيره. اشتغل براحتي جدا
عشان الدنيا تطلع معايا مظبوطة. اللي انا شغال بيه ده يا جماعة ده بلاستيك مطفي. تمام، بحط كمية بلاستيك صغيرة وبضيف عليها من المركز زي ما حضراتكم شفتوا، بيطلع معايا اللون الاسود بكل سهولة. يا جماعة زي ما حضراتكم شفتوا حصلنا على اللون الاحمر زي ما شفتوا من لحظة. هنبدأ نلزق الاشكال اللي احنا هنلونها. انا هلون واحدة وهسيب واحدة، ده الباترن او النمط اللي انا همشي بيه. انا هسيب اول واحدة مثلا وهلون التانية. هبدأ باستخدام الفرشة بتاعتي بعد ما لزقت المنطقة طبعا اللي هلونها. يا جماعة زي ما حضراتكم شايفين بعد ما انهينا عملية التلوين الشكل بتاعنا شكل جميل ومودرن وانيق يعني. لو حابب تسيب الشكل بتاعك على الوضع ده ما فيش عندك اي مشاكل، كده الشكل يعني اعتبره كمل. لكن لو حابب تضيف الخطوة بتاعت السبراي اللي احنا هنعملها برضه ما فيش عندك اي مشاكل، دي خطوة اختيارية باستخدام نفس الاسطمبة يا جماعة اللي انا اشتغلت بيها. اثبتها هنا كده بالطريقة دي تمام، وهبدأ اضيف ظل خفيف جدا يعني. يا جماعة بعد ما انهينا التظليل الاحمر هنضيف ظل تاني على المثلث الرمادي بالشكل ده. تمام، انا بدأت مثلا فوق اعطيت ظل الناحية دي، تحت هعكس هدي ظل الناحية دي، تحت هعكس برضو ما دام الظل جاي كده يبقى انا هعكس الناحية دي. طبعا ده يا جماعه الشكل النهائي للديكور زي ما انتم شايفين، شكل جميل اضفنا عليه بعد 3 دي بالتظليل. يا رب يا جماعه الفيديو يعجبكم، بس ما تبخلوش علينا بلايك وشير. لما ما اشتركتوش في القناه اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس. اشوف حلقه ان شاء الله في دروس قادمه وافكار قادمه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.